المهم الاخوان اليوم غادي نديرو ريباراسيون ديال الماكينه الصابون، غادي نبدلو ليها الموتور التنشاف. خليكم معنا باش تشوفوا مراحل ديال تغيير الموتور ديال التنشاف وبعض النصائح اللي مهمه. المهم العيالات ننسى هذا الميساج موجه لكم، راه الاغلبيه راه نتوما اللي كتخرجوا على الماكينه ديالكم، نتوما اللي كتخسروا الماكينه ديالكم بيدكم. بحال نفترض مثلا ملي كيكون عندك الصابون مجموع ديال السيمانه كامله، جوج شبكات ولا شبكه ديال الصابون، علاش دابا انت عندك الماكينه ديال الصابون كل حاجه وجدت سيبها الماكينه نشفها، يعني ما تسناش تيتجمع الصابون. كنا كنتسناو يتجمع الصابون هي الايامات ديال الفراكه، يعني كتخلي حتى نهار الحد باش كتقيل مع راسك كتصبن نهار كامل. اما دابا مع الماكينه لا، ملي كيكون عندك الصابون بزاف وكتصبن التصبينه الاولى والثانيه والثالثه والرابعه، راه تما اوتوماتيكمون الماكينه كتسخن، البياس ديالها كيدعدع، المهم ما كتحتاجش عليها. ماشي هي الماكينه مثلا كيتجمع واحد شويه ديال الحوايج تلوحهم تصبنهم تنشفهم يخرجوا، هنا راه كتحافظ على الماكينه ديالك اوتوماتيك. والديفو الثاني هو ما كيبقاش يتحبس الماء مع التيو، كطلعوا التيو وكتلصقوه في الماكينه الفوق باش الماء يحبس، وتما كيجلس على الموتور ديال التنشاف. مع الردويل ديال التنشاف راه ما كتحبسش الكميه ديال الماء اللي مجلته، راه اونفو ديك الماء النقاطين اللي كيهبطوا هما اللي كتحبسهم، وخص الماء يخرج بحاله. علاش خلاو البلاصه ديال التنشاف ديما الماء اللي تهرق كيخرج بحالو ديريكت، يعني ما عندوش التحكم الغلق والسدان كما كنعرفوا في الجديه ديال الصابون. دونك ملي كتجي انت كتغلق التيو وكيولي الماء مجلس على الموتور على الشبكه ديال التنشاف، من تما كيهبط مع اللاكس ديال الماكينه مع الهاردويل كيوصل للموتور، وكتلقى الماكينه باقا نقيه بحال هادي. ومع كذلك شوف الموتور كيفاش داير عند الصدا وكيفاش داير الماء، حتى الهاردويل باقا مزيانه. يعني هنا ملي كتلقى الهاردويل باقا مزيانه والموتور مشى، كتعرف اوتوماتيكمون راه التيو كان كيتعلق في الماكينه. والثقل ما خصكمش تثقلوا المواكن، يعني قليل اللي غادي يقول لك هذه المعلومه هذه بصراحه، والله الا قليل اللي غادي يقول لك هذه المعلومه هذه. يعني الا بغيتي تحافظ على الماكينه ديالك 100% هو انك تصبن فيها. مثلا انت لو كنتي مضطر انك الشبكه ديال الصابون تجمعات لك ما عندك ما دير، تصبن التصبينه الاولى تخليها واحد ربع ساعه وتعاود التصبينه الثانيه. وملي كنبغى نغير الملابس من الماكينه نجبدهم او ندخلهم ضروري نحيد الضوء، لان اليوم ما غاديش يكون لاماس ديال الضوء، الماكينه ما يضربش فيها الضوء. غدا غادي يكون واحد السريب ديال الماء غادي يوصل للضوء، غادي تبقى يدك في الماكينه في الماء، غادي يضربك اوتوماتيكمون الضوء مع الحوايج. باش تتفادى هذه القضيه هذه ديما تحيد البريز، عاد دير الحوايج، ركب البريز، ديماري الماكينه تخدم، ما عندكش مشكل. وإلا وقع الديفو راه باين. لا حنا كنخليو حتى يعني ما كاين شي طرق بحال هكا الخدمه، ما يعني ما يعني للسلامه ديالك والسلام، فهمتي؟ ماشي شي حاجه. هاد الامور هادي كتلتزم بها. مثلا نشفت في التنشاف نخليه ربع ساعه ونعاود نشف فيه، لان الموطر هاد الموكل راه ضعاف وهما راه كيصبروا لمده طويله، ولكن مع الطريقه ديال الحفاظ اللي صحيحه. مثلا لاكيف ديال الماء، تعمر الماء ديما يكون فايت الحوايج بواحد 10 حتى 12 سنتيم، يعني ماشي كدير الماء ناقص والحوايج طالعين على الوجه ديال الماكينه والماء راه هابط لتحت، تماك راه اوتوماتيكمون كتخرج على اللورما ديال الماكينه. اللورما ديال الماكينه كتسخن، عاوتاني البينيو كياكل الدق، خاصك عاوتاني تبدل اللاكس ديال الماكينه. المهم هذه بعض الامور، بعض النقط اللي مهمه خص الانسان يدير بها باش تحافظ على الماكينه ديالك اطول مده ممكن. ما تخليهاش في الشمس، ما تخليهاش في بلايص اللي يقيسوا من الماء، ما تغسلش الماكينه على برا كامله بالماء، مسحها غير بالخرقه فاسده ولا دير معها شويه د الخل ولا الحامض كافه. راه ملي كتغسل الماكينه عاوتاني كتغسل الماكينه من الفوق كامله، راه الضوء كيدخل مع السوارت وكيهبط مع الخيوط وكيقيس الخيوط. هنا غادي نديرو هاد الميكا هادي كتبروتيجي شويه، كطاكي على الموتور. المهم لا هبط شي حاجه ديال الماء راه كتهبط ديريكت للارض، ما كتقيسش الموتور. يعني داكشي ما فهمتي. دابا الانسان شي حاجه بحال هكا اللي تخليني نخليها، فهمتي؟ ما السلامه هي كلشي، حتى الضوء ما معاش اللعب. يعني ملي كنعرفوا حنا الماشين كتخدم بالماء وكتخدم بالضوء، يعني هاد جوج حوايج ما كيتلاقاوش خطر. ملي نجي باش نصبن نحيد البريز، الصابون ما نخليهش يتجمع، مثلا تجمع واحد شويه نديرو في الماكينه نعصرو نمشي نشرو، ما عنديش مشكل. كل 3 ايام نصبن، كل يومين، كل 4 ايام، ما عندكش مشكل، ما عندكش مشكل. ولكن ما تخليش الصابون يتجمع وباش ما تفرسيش على الماكينه. المهم هذا كان التوضيح وصافي.